السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم واحد الكيك ديال الفريز او الفراوله. كيجي لذيذ بزاف وفي شكل زوين بزاف، فهو الشكل ديالو داير بحال ان فريزيي، بحال لو كيك فريزيي تراديسيونيل، ولكن المكونات ديالو مختلفه تماما على الفريزيي. بحيث انني فيه كنعوض الكريم ميسلين بالدبلومات وما كنديرش فيه البات داموند. كيجي لذيذ بزاف وهو المفضل عندي، حيت انني كل عام كنديرو في عيد ميلادي. فنتمنى انه يعجبكم ونخليكم مع الوصفه. بسم الله. نبداو اولا بالكريمه ديالنا كريم دبلومات. فاول حاجه كنديروها هي اننا كنفزقوا الجيلاتين ديالنا. هنا عندي 2 ورقات ديال الجيلاتين، كنفزقهم في ماء بارد وتنخليهم يرطبوا. كنجيب وعاء ديالي ديال اللي غنديرو على النار، كندير فيه ربع لتر ديال الحليب، وكنديرو على نار متوسطه وتنخليه غير يوصل لمرحله ما قبل الغليان، مخصوش كاع يفاد. على ما كيغلى لنا الحليب كناخذوا 3 ديال محوحات البيض، 3 ديال اصفار بيض، كنزيد عليه 50 غرام ديال السكر سنيد والفاني طبعا، وتنطربو مزيان بيدي. كنديرو طراب اليدوي، ولكن تنحاولوا نطربوه مزيان حتى كيتبدل له اللون ديالو، تيولي شويه باهت، يعني ما تيبقاش صفر غامق. ومن بعد عاد كنزيدوا له مايزينا او دقيق الذره، نزيدوا له مايزينا وتا هو عاوتاني كنخلطوه مزيان حتى كيمتزج. وبمجرد ما كيمتزج ها هو الحليب ديالنا هو صافي سخن، فتنبداو نزيدوه تنطومبيغيو، يعني كنديرو غير واحد شويه، كنزيد واحد شويه وتنخلطوه مزيان. وعاد كنزيدو داكشي اللي بقى وكنزيدوه غير بشويه حتى كيمتزج لينا الخليط جيدا. وتنردوه في الكاسرونه ديالنا وكنردوه فوق النار. تنضوه عاوتاني على نار متوسطه، من الاحسن تكون نار متوسطه باش ما يغدركمش، ومع التحريك المستمر. فانا غادي نبدا هنا كنحركو، نكون حاضيه ولكن الاخ ديالي غيدخل الكوزينه وغيبدا يهضر معايا. غنخلي غير واحد شويه وانتم تشوفوا كيفاش غيتحبب. انا كنخلطو مزيان تنحركو، وبمجرد ما غادي نحبس واحد شويه صافي غيتحبب ليا. ولكن طبعا منين كيتحبب يكفي انك تعاودي تطربيه مزيان يعني بقوه، وتيرجع كتعقدي تعتقيه. فكما كتلاحظوا لانني خلطته او طربته مزيان، فهو صافي رجع مزيان، يعني ما ضاعش صافي. وكنحيدهم فوق النار. مجرد ما كيبدا يدير ديك البيبقات، معناتها راه صافي دقيق الذره ديالنا طاب، وتنحيدهم فوق النار. فهنايا كنزيدوا الجيلاتين ديالنا طبعا، فكنعصروا هذوك اوراق الجيلاتين مزيان حتى كنحيدوا منهم، كنعصروهم من الماء وكنضيفوهم على الكريم باتيسير ديالنا وهي باقا سخونه، وتنخلطوهم مزيان طبعا حتى كيذوبوا وكيمتزجوا. فهنايا كريم باتيسير وجدات. فاش كنديرو هو اني كنحاول ناخذ واحد الوعاء وكنفرغ نغطيه بالبلاستيك الغذائي، تنحاول نيطالي، يعني نفرش هذيك الكريمه ديالي باش تبرد ليا دغيا. فتنيطاليها، خاصها ضروري تغطى او كونتاكت بالبلاستيك الغذائي، يعني احسن تغطى مزيان بالبلاستيك الغذائي باش ما كتكولش لينا قشره، ومن الاحسن تكون رقيقه باش تبرد لينا دغيا. فكندخلوها للثلاجه وتنخليوها حتى كتبرد تماما. بمجرد ما نقلبوها في جبانه او في الوعاء اللي غنطربوا فيه، فكما كتلاحظوا هي بردات تماما.
فهنايا كنجيبو الطراب الكهربائي وتنطربوها مزيان، هي كتعذب شي شويه ولكن المهم خاصها تطرب مزيان حتى كتطلق. من بعد تناخدو 200 غرام ديال قشطه طريه، كنزيدو عليها واحد 2 معالق ديال السكر فاني، سكر فانيي ولا سكر فانيليا، وتنطربوها مزيان حتى كطلع. فكنزيدو السكر تدريجيا وتنطربوها. وهنا تنبداو نزيدو الكريمه ديالنا، ديال الكريم شانتيي ديالنا كنزيدوها على الكريم باتيسير. فاول حاجه كنديروا واحد تقريبا ثلث ديال الكميه ديال الكريمه ديالنا كنزيدوها، نخلطوها مزيان حتى كتطلق لينا ديك الكريم باتيسير كتبقاش قاصحه. عاد باش كنزيدوا البقيه حتى هو تدريجيا، ولكن هنايا ما كنمشي كنحركوها بعنف وانما كنحركوها غير بشويه، تنبداو نخلطوها من تحت للفوق باش ما نطيحوش لا كريم ديالنا، باش تبقى لنا طالعه ومفشفشه. فتنخلطوها بشويه بشويه من تحت للفوق من تحت للفوق حتى كنحصلوا على كريم دبلومات يعني بنينه ولذيذه وشاده راسها. فكيف ما كتشوفوها كتيكون القوام ديالها. فانا كنديرها في واحد البوشادوي باش كنسهل على راسي لابليكاسيون، ولا كيسهل على راسي انني نطبق ندير ليها تطبيق في الحلوه، ولكن طبعا ماشي ضروري، ممكن تديروها غير بمعلقه. فانا هنايا درتها في بوشادوي وخليتها على جنب. فكنجيبوا لا جينواز ديالنا. انا هنايا استعملت جينواز يابانيه هي نفسها اللي كنت استعملت في الفيديو ديالي ديال كعكه الفواكه اليابانيه، غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. فنفس الوصفه ديال لا جينواز هي اللي استعملت هنا بنفس يعني نفس المقادير، لان نفس درت نفس المول. فالجينواز زوينه، وكذلك السيرو حتى هو نفسه، راه غتلقاوه حتى هو في نفس الفيديو، سيرو ديال الحامض اللي كنسقي به. فكنجيب اول حاجه كنديرها هي لا جينواز ديالي كنقسمها على نص، لا جينواز الا ما بغيتيوش تسقيوها، انا هنا نسقيها بالسيرو، الا ما بغيتيوش تسقيوها ممكن، لان فيها الزبده والحليب دونك ما كتجيش ناشفه. هنايا بالنسبه للكادر ما عندك، الا عندك كادر مزيان احسن. انا عندي الكادر ديالي حاضر ناقص شويه، داكشي باش زدت انايا زدت له ورق الطبخ باش نعليه باش يشد ليا شويه العبار. فكنديروا اول حاجه هي طبقه ديال لا جينواز اولا ديال البسكوي ديالنا، تنسقيه هنا بالسيرو ديال الحامض. ما قلت لكم بغيتوش تسقيوها ممكن ما تسقيوش، الا استعملتيو طبعا هاد الوصفه ديال لا جينواز ما كتحتاجش، ما كتجيش ناشفه. من بعد كندوزو الفراز ديالنا، كنجيبو الفراوله من الاحسن اختاريهم، كنقسمهم على نص وتنختارهم في قاده وحده يعني طوله وحده ما يكونوش متفاوتين، وتنقسمهم على نص وتندورها كامله بانصاف ديال الفريزه ولا ديال الفراولات الفراولات. ومن بعد هنا كنجيبو لا كريم ديبلوم باش درتها في بوشادي باش كنقدر كيف ما كتشوفوا اول حاجه خصنا نبداو بها هي الجناب، باش كنزيد نثبت هذوك الفريزات مع الجنب، فهمتي؟ كنحاول نعمر بيناتهم باش يشدوا راسهم مزيان، باش ما يجينيش خاوي ما بين الفريزات. فطبعا بمجرد ما كنعمر الجناب صافي كندير الوسط، تدير نص الكميه الوسط في الاول وتنقيطاليها مزيان معلقه. ومن بعد كنجيب كناخذ فريزات كاملين يعني ماشي نصاف يعني كامله وكنديرهم الوسط، تنعمر الوسط مزيان. وكنكمل الكريم ديالي البقيه من كريم دبلومات ديالي كلها صافي كنزيدها تنقيطاليها مزيان. طبعا خصنا نغطيو الفريز ما يبقاش باين،
انا كنفضل لا كريم دبلومات. نورمالمون هي تراديسيونيلمون كتكون بالكريم موسلين. انا هنا كنفضل لا كريم دبلومات، تجيني حسن، تنبغيهاش بالزبده لانها تكون كثيره هي اصلا. فهنايا بان لي هذاك الورق ديال الطبخ ديالي بدا بحال الا بدا كيميل للجناب. داكشي علاش جبت بابي غيتار، جمعت به شي شويه. انا بابي غيتار عندي قصيور ما قدرتش نديرو بوحدو. الا كان عندك بابي غيتار غليظ من الاحسن، تحتاجيش كاع ديري ورق الطبخ، والا فمهم كتقضي بحال هكا. فكنزيد الطبقه الثانيه ديال لا جينواز وتنسقيها طبعا. فانا هنايا كنغطي، خصك تغطيها طبعا، وكتدخل الثلاجه، ماشي المجمد، الثلاجه او البراد. كتدخل ليله كامله، ضروري تبات ليله كامله باش لا كريم ديالك كتشد راسها مزيان. لا غدا قبل ما نجبد الحلوه ديالي كنوجد الكريم شونتيي ديالي. فانا عندي هنايا 150 غرام ديال الكريم فريش او لا كريمه الخفق سواء حيوانيه او نباتيه. انا عندي هنا مسوسه، فكنزيد ليها السكر بودره، ماشي سكر سنيد وانما سكر بودره، وكنبننها بالفاني. السكر بودره علاش؟ باش كيجي القوام ديالها صالح انه يدار في كيس الحلواني، تيكون القوام ديالها زوين وكيجي الشكل ديالو زويون من كان نديروه في كيس الحلواني. فهيا كريم شونتي ديالي وجدات. دابا غنجبد الحلوه ديالي من الثلاجه، ماشي الفريغو. كنبه ما ديروهاش في الفريغو لان الفريز غيجمد ليكم. واخا يديكونجلا ليكم داكشي الاخر، الفريز يبقى جامد ويجيكم قاصح من الداخل. انا وقعت ليا. فهي جبدتها من الثلاجه، وقبل ما نحلها بدات تبقى يعني نص ديال الكميه ديال الشونتيي درتها الفوق، تبقى ديال كريم شونتيي من الفوق، ايطاليتها مزيان. عاد باش كنديموليها. وطبعا تنحيد البابي كويسون والبابي غيتار. صافي دابا ها هي وجدات. يبقى غير تزيين. طبعا كنقل نديرها في طبق التقديم، وتنبدا نزين. طبعا الزين تيبقى اختياري، كل انسان شنو ما بغى. انا تنبغي نزينها نيت غير بالكريم شونتيي وبالفريز، ندير ليها تزيين سامبل وغير طرو، تعجبني هكا. كيف ما قلت لكم عاده الفريزي تيكون بالكريم موسلين، ما كتكونش فيه الكريم شونتيي، تيكون فيه البات داموند. انا لان هذه الطريقه كنديرها في الفرomboisier، ولكن في الفريزي حقاش تكون تبقى، كتشوفوا الفريزات كبار يعني كتكون تبقى كثيره، ما كنبغيش الكريم موسلين كتجيني فيها الزبده بزاف. كنفضل الكريم دبلومات، ولكن طبعا هذا اختياري. نتمنى انها تعجبكم وتجربوها لانها راها كتجي بنينه هكا، كتجي حسن. تنفضلها انا الفريز كنفضلو بالكريم دبلومات. نتمنى انها تعجبكم وتجربوها، ونتمنى ان الفيديو ديالي يكون واضح وقدرتوا تتبعوا معايا المراحل. والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.